صحة فطوركم البنات، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيتكم فيديو جديد اللي هي وصفة البوريتو. اصله مكسيكي، la base تاعو هي خبز التورتيلا محشي باللحم ولا الدجاج مع الروز واللوبيا و les sauces. انا عيات تدخل لي راسي الروز واللوبيا، وليت استغنيت عليهم ودرت حشو على طريقتي الخاصة، بصح les sauces حافظت عليهم. ما تنساوش الاشتراك في قناتي باش يوصلكم كل جديد، وخليوا لي رايكم في ال commentaire. نبداو بالمقادير. هنا عندنا بطاطا قصيناها باش نقليوها البنات، عندنا سكالوب قصيناه des dés، عندنا la sauce tomate، دوك نحط لكم الرابط تاعها في اسفل صندوق الوصف. شوفوا لي ال texture تاعها البنات. عندنا fromage râpé، عندنا fromage fondu، عندنا زوج كيسان تاع la crème fraîche، عندنا التوابل. في التوابل عندنا توابل تاع الدجاج، عندنا فلفل عكري، عندنا كمون، عندنا ثوم، عندنا راس الحانوت، عندنا كركم، عندنا فلفل اسود، عندنا الملح، وعندنا مكعب تاع مرق الدجاج ولا مكعب تاع جامبو. اول خطوة نبداو فيها هي la crème fraîche، نحطوها في كاسرول باش نطيبو la sauce de fromage تاعنا. نزيدو عليها كمية تاع ال fromage râpé وكمية تاع ال fromage fondu، نزيدو كمية تاع فلفل اسود، كمية تاع الملح، مكعب جامبو البنات نديرو نص برك، نص نخليوه للدجاج. البنات هنا اللي ما عندهاش la crème fraîche تقدر تعوضها بزوج كيسان تاع الحليب وتزيد معاهم مغرف كبيرة تاع فرينه. هنا بعد ما زدنا les fromages تاعنا نحطو la crème fraîche تاعنا طيب، وتبقاي تحركيها حتى تعقد لك. من جهة نحطو البطاطا تاعنا تتقلى، ومن بعد نبداو نمارينيو الدجاج تاعنا. نحطو الدجاج تاعنا، نزيدو له التوابل تاعنا اللي ذكرتهم في اول الفيديو. البنات انا نسيت ما حطيتش الموتارد، انا زدتها مع الاخر، ما حطيتهاش في الاول تاع الفيديو، وزدت مغرفه تاع هريسه تزيد بنه للدجاج تاعنا. نخلطو مليح المكونات تاعنا تاع الدجاج، ومن بعد نحطوهم يطيبوا لنا في المقله. هنا بعد ما طابت لنا la sauce de fromage تاعنا نميكسيوها باش نتحصلوا على القوام الاملس تاعها، ونخليوها تبرد في جهة. هاو القوام الاخر تاع la crème fraîche تاعنا، نحطوها كما قلت لكم البنات تبرد، وننتقلوا للمرحلة نتاع الحشوه. البنات ما تنساوش الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس، وخليوا لي رايكم في les commentaires. نجيو هنا باش نحشيو البوريتو تاعنا. هنا البطاطا تاعنا قليناها، الدجاج تاعنا شوفوا كما خليت فيه شوية la sauce باش ما يجينيش ناشف. البطاطا تاعنا قليناها، la sauce de fromage تاعنا بردت، la sauce tomate تاعنا كيما قلنا في اول فيديو، عندنا les fromages تاعنا، وجبت شوية كومومبير باش نزين البوريتو تاعي من الفوق. اختياري الكومومبير، والتزيين اللي من الفوق بعد البنات اختياري، تقدروا ما ديروهش اصلا. نجيبو خبز التورتيلا تاعنا اللي déjà درتو معاكم في recette من قبل، انا قلت لكم ما نحبش نشريه، نحب نديرو في الدار. دوك نحط لكم الوصفة تاعو في صندوق الوصف. نبداو باول حاجة نحطو خبز التورتيلا تاعنا، نديرو له كمية تاع la sauce tomate، نزيدو كمية قليله تاع les frites، ونزيدو كمية تاع les escalopes، وفي الاخير نزيدو كمية تاع la sauce de fromage اللي درناها. البنات هنا تقطع لي الفيديو ما فقتش بيه، شوفوا لي اللفة كيف ما جات، في بالي اني نصور وما مانيش قاعدة نصور. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش لفيتو. المرحلة الاخرى تحطي البوريتو تاعك في ال four وتزينيه ب la crème de fromage اللي بقات من الفوق، وديري له كمية تاع ال fromage râpé وال camembert. واللي ما تحبش التزيين هذا تقدر تدهنه بشوية تاع زبدة برك وتحطه يحمر في ال four. البنات ما تنساوش الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس، وخليوا لي رايكم في commentaire واش تحب ندير لكم في الفيديو القادم. البنات التفاعل ناقص خلاص، نحب تكونوا متفاعلين باش نكون ديما نافحه معاكم. ماكم خاسرين والو، ديروا abonner وفعلوا الجرس، وانا عليا كل خطره ندير لكم فيديو خير من اللي قبله. شوفوا لي البنات البوريتو تاعنا بعد ما كمل طاب، شوفوا لي كيفاش يجي مشخشخ ويجي بنين البنات، بنين بنين على الاخر، جربوه وخليوا لي رايكم في les commentaires واش تحبوا ندير لكم في الفيديو القادم.